حبيتش ان كل ده يطلع من رقبة الفرخة. رقبة الفرخة اهو. عملنا حمام كداب خطير جدا، حمام ب10 جنيه الكيلو بس كل الحكاية دي كلها كلفتني 20 جنيه. شايفين ما شاء الله تبارك الله، احلى سفرة حمام بألف هنا. نقول بقى بسم الله واللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدنا محمد، ونبدأ بقى في تحضير أكلتنا. طبعا احنا هنا خرطنا بصلاية كده حلوة وحطيناها تحمر شوية، وحطينا عليها كوباية رز أو كمية الرز على حسب كمية الحاجة اللي عندك. تمام، الكمية الحاجات اللي عندك، وقلبناهم مع بعض، شوحناهم، وحطيت ملح وفلفل اسود ورشة جوز الطيب ونطرة ماجي. تمام، وجبنا الرقب بتاعنا. بصوا ما شاء الله تبارك الله، رقب فراخ يا جماعة الكيلو ب10 جنيه الكيلو. انا جبت 2 كيلو، عمل اللهم بارك اللهم بارك 9 رقبات. بصوا الرز برد وحطيته طبعا على صينية كده يتهوى عشان اقدر احشي، ومسكت الرقبة من فوق بخلة وقفلتها. انا اختي بتمسكها تربطها، تمام، بس انا بحط لها خلة ومش فارقة، ماشي، يعني هي تربطيها بخيط مفيش مشكلة، تعمليها بخلة مفيش برضو مشكلة. اهم شيء وانتي بتشتري الرقب من الراجل قولوا انا عايزة الرقب احشيه عشان الجلدة بتاعته اللي من بره دي تكون كبيرة شوية. هو طبعا هنا ما كانش عنده كله ان هو ينفع يتحشي، بس انا اتصرفت تمام وظبطه. الدسامة اللي جوه او الدهون اللي جوه الرقبة دي ما ترموهاش، ماشي، عشان دي اللي بتدي التطعيم والحلاوة تمام للشوربة وللرقب بصراحة، وللرز بتبقى خطيرة. بصوا اللهم بارك الله اكبر. انا الرز طبعا والبصلة شوحتها باي مادة دهنية انت عندك بتشوحي بيها، يعني حبة سمن حبة زيت براحتك، تمام، مش مشكلة يعني. بصوا الله اكبر. طبعا بنراعي ان احنا نكون حاشيينها بسيط. الرز ده مستوي 3/4 تسويه، تمام، نركز بس كده، ما بنشربوش ميه كتير، لا بنحط له نص معيار الميه عشان خاطر احنا عايزين نسويه 3/4 او نص تسويه، بحيث هو لسه طبعا في الفرن، يعني لما يتحط يتسلق هيكمل تسويته. ماشي، انا هنا بقى بسوي الفراخ او الرقب ده بطريقتين. يا اما بحطها اسلقها عشان انا بكون عايزه شوربه. انا هنا كنت هعمل لسان عصفور والرقب المحشي ده، فكنت محتاجه شوربه حطيتها سلقتها. اوقات انا بقى بكون مش عايزه شوربه او عندي فويل بصراحه، بروح ماسكاها لفه كل رقبه برقبتها في الفويل واحطها في صينيه كده وازقها في الفرن واحط شويه ميه. هنا خلاص الرقب استوى، سيبناه، طلعته من الشوربه وسبته يتهوى شويه وياخد تشميعه، وعشان بس يتغلف كده بياخد الهواء بينشف الطبقه اللي فيه من بره، تمام، او اللي بينشف الجلده بتاعته. وهنبتدي نحمره عادي زي الفراخ وزي الممبار وزي الحمام. بصوا هو هنا طبعا والله يا جماعه اللي كانوا موجودين عندي اليوم ده بيتغدوا عندنا بألف هنا، ما كانوش مصدقين ان ده رقب. طبعا حطيت بقى حبه ملح بكمون بكزبره بفلفل اسود بشطه خطيرين. بصوا ده باقي شويه رز تمام من الخلطه وادي لسان عصفور، وعملت طبق فاصوليا كده بسيط عشان اللي عايزين هيغمسوا، فكانت في ناس عايزه حاجه طبيخ ياكلوا، طب هم طبعهم كده بألف هنا. بس انبهروا بجد ما شاء الله. بصوا حمام ده ولا مش حمام، يا متعلمين يا بتوع المدارس اهو، وبألف هنا.